السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أتمنى تكونوا بخير وعلى خير إن شاء الله. نتوما تشاهدوا هذا الفيديو. في هذا الفيديو أنا إن شاء الله مسافرة عند جداتي للغابة، غابة ولاد محمد، وبغيت نشارك معكم هذا الفيديو. وإلا عجبكم الفيديو اشتركوا في القناة وبقوا معايا حتى الأخير. بعد ما وصلنا للدخلة ديال الغابة، راه هي هذه. أنا بعدا عجبتني هذه الغابة، زوينة بزاف، ممتعة. هي هذه الدخلة، فيها الصخور زوينة، فيها شجر البلوط. هي هذه الغابة، حنا وصلنا. هذه هي الغابة، حنا دخلنا دابا الوسط. حنا دابا وصلنا للدار ان شاء الله. بعد ما وصلنا للدار تسرحنا وسالينا. انا خرجت غادا نجمع البلوط وبغيت نشاركو معاكم. انا غنحيد هادو اللي قراب، تيعجبني نجني بيديا، ومن بعد غادا ندير العصا غنسوس ان شاء الله. هو هذا البلوط، ها هو اللي قريب، راح يتجناوه، بقى فيه غير القليل. انا دابا غادا نسوس بالعصا. بعد ما جنيت هادو اللي قراب غنسوس دابا بالعصا ان شاء الله. بعد ما جبت هاد العصية غنسوس بها. دابا غيجيو عندي البهيم، على اللي سستا غياكلوها دابا ان شاء الله، وغتشاهدوا معايا. غنسوس ليهم حتى يشبعوا عاد باش نجمع انا. مبغوش يتفرقوا عليا، جريت عليهم ما بغاوش يبعدوا عليا. غنجمع هاد الكميه اللي طيحت، ومن بعد غنسوس ليهم شويه حتى ياكلوا عاد باش نجمع.
تيسوسو ليهم البلوط. هذاك الشيء علاش جاو عندي، تيسوسو ليهم البلوط باش ياكلوه. هذاك الشيء علاش جاو عندي، شافوني تنسوس جاو عندي. انا دابا غنخليهم حتى يمشيو عاد باش نرجع نسوس البلوط، ومنين نجمع غنوريكم الكميه اللي جمعت ان شاء الله. بعد ما مشاو البهيمه نيسست هاد البلوط، هو هذا. انا غنجمعه من الارض ونرجع معاكم ان شاء الله باش غنشوفوا شحال الكميه اللي جمعت. انا غنجمعه ان شاء الله ونشوفوا الكميه اللي جمعت في الاخير. هي هذه الكميه اللي جمعت. ها هو البلوط البلدي ديال الكروش، زوين بزاف.